عمرك رديت بسرعة في موقف وحسيت بالإحراج بعدها بساعة؟ عمرك قلت كلام وانت متنرفز وندمت عليه قبل ما تنام؟ لو حصل معاك واحد من الاتنين يبقى انت مش سايق دماغك. في 3 راكبين دماغك، 2 منهم عايزين يلبسوك في الحيطة كل يوم. الفيديو ده هقولك هما مين وازاي تنزلهم وتريح دماغك. دماغك دي عربية، بس المشكلة مش انت اللي سايق على طول، في 3 بيبدلوا على الدركسيون. الخواف ده بينط يركب دماغك اول ما يحس بخطر. مشكلته ان عنده جهاز الانذار بايظ، رسالة من مديرك يفتكرك هتترفد، سؤال محرج يفتكرك هتتفضح. لما بيركب قلبك يدق وتعرق وتتلخبط وترد اي رد عبيط عشان تخلص. بعدها بساعة تفتكر الرد الصح بس خلاص. ده اسمه اختطاف عاطفي. نمرة 2 العنيد، ده سواق قديم وحافظ طريق واحد من 20 سنة. لو اتعلم وهو صغير ان عيب تقول لأ، هيفضل يقول حاضر للناس كلها لحد لما يجي على نفسه. هو اللي يخليك تكرر نفس الغلطة مع كل حبيب أو كل صاحب أو كل شغل. نمرة 3 العاقل، ده الوحيد اللي معاه الخريطة وفاهم الطريق صح. المشكلة بيصحى متأخر، على ما يوصل يكون الخواف لبسك في شجرة والعنيد بوظ الموتور. فيجي العاقل يقولك كان المفروض تسكت، بس ما خلاص بقى الدنيا خربت. وبالمناسبة الكلام ده مش من تأليفي، ده ليه أساس علمي. الخواف ده عقلك اللاواعي، الجزء البدائي المسؤول عن البقاء، بيشتغل في نص ثانية عشان يحميك من أي خطر، حتى لو الخطر ده رسالة واتساب. نمرة 2 العنيد، العنيد ده عقلك الباطن، الهارد ديسك اللي متخزن عليه كل العادات والمعتقدات القديمة. يسوق وهو نايم على خريطة من 20 سنة. العاقل ده عقلك الواعي، قشرة الفص الجبهي اللي هي مسؤولة عن المنطق والتحليل والتخطيط، بس بطيء وبيسحب طاقة، عشان كده بيصحى متأخر. الكارثة ان الخواف والعنيد راكبين دماغك 95% من يومك، والعاقل بيجي 5% بس بعد ما المصيبة بتحصل. المهم انت مش ضعيف، انت سايب 2 خايبين يركبوا دماغك. وعشان كده القناة دي ريح دماغك، لانك هترتاح لما ننزل الخواف والعنيد ونركب العاقل هو اللي يسوق. احنا مش هنقتله لان انت محتاجهم. الخواف بينقذك من خطر حقيقي، والعنيد بيخليك ثابت على مبادئك، بس هتتعلم تنزلهم من على الدركسيون لما ما تكونش محتاجهم. ده عن طريق بروتوكول ال3 ثواني. بروتوكول ال3 ثواني بننزل الخواف اول ما تحس انك هترد بسرعة وهتتنرفز، لان ده معناه ان الخواف ركب. لو الخواف ركب اعمل اللي انا هقولك عليه. اول حاجة نفس، خد نفس عميق من مناخيرك، ده بيقول للخواف احنا مش بنموت، الاكسجين بيطفي جهاز الانذار. تاني حاجة سمي، يعني سمي اللي جواك، قول اللي جواك، انا متوتر، انا محرج. مجرد التسمية بتنزل الخواف من على الدركسيون 50%. تالت حاجة نادي العقل، اسأل نفسك ايه الرد اللي مش هنندم عليه كمان ساعة. هنا العاقل لحق يلبس ويركب. جربها في الخناقة الجاية هتدعيلي. ولا اقولك تعال نطبق على خناقة حقيقية. تخيل الساعة 12 بالليل انت قاعد بتقلب في الموبايل وفجأة رسالة من الطرف التاني، انت اتغيرت، ما بقتش مهتم زي الاول. هنا الخواف ركب دماغك في فيمتو ثانية، قلبك دق، نفسك اتقطع،
دماغك بتقولك يا لهوي هتسيبني، رد بسرعة قبل ما البت تروح. الرد بتاع الخواف لو سبته يسوق هيبقى ايه؟ لا والله ما اتغيرتش، انت اللي حساسة بزيادة، واصلا انا طول اليوم مطحون في الشغل عشانك. النتيجة خناقة 3 ساعات، نوم مقريف، ودماغك تعبان. تعالى نعمل ريست ونشوف السيناريو التاني. الرسالة جت تاني، انت اتغيرت. المرة دي هنركب العقل. اول ثانية نفس، هناخد نفس عميق، الخواف يهدى. تاني حاجة نسمي، قول جواك انا متوتر وخايف تتقلب خناقة، الخواف ينزل 50%. تالت حاجة نادي العاقل، اسأل ايه الرد اللي مش هندم عليه الصبح. العاقل ركب هيقولك ده مش هجوم، ده شيت تيست، هي بس عايزة تحس بالأمان. ترد تقول ايه؟ تحط الموبايل، تستنى 5 دقايق وترد. الرد ممكن تعالي نتكلم بكرة لما نكون هاديين علشان كلامك يهمني، وبعدين تقفل النت وتنام. النتيجة انت اللي سقط، ريحت دماغك، وريت الطرف التاني انك عاقل مش خايب. الخناقة اللي كانت هتاخد 3 ساعات خلصت في 20 ثانية. قناة ريح دماغك كلها مبنية على الفكرة دي. كل فيديو جاي هو تدريب عملي علشان نركب العاقل في موقف معين. الفيديو اللي جاي ال5 أسئلة في الشغل، هننزل الخواف قبل ما يرد بغباء على مديرك ويضيع ترقيتك. اللي بعده الشيت تيست في الحب، هنركب العاقل لما الطرف التاني يختبرك بكلام مستفز. الخلاصة ريح دماغك مش يعني كبر دماغك، ريح دماغك يعني تركب العاقل يسوق. دلوقتي انت فهمت اللعبة، فهمت مين سايق دماغك. مهمتك النهاردة قبل ما تنام، هات ورقة واكتب آخر موقف رديت فيه بسرعة وندمت. كان الخواف ولا العنيد اللي سايق؟ اكتب لي في الكومنتات، انا اكتشفت ان الخواف سايق بنسبة كذا في المية. الفيديو الجاي يوم الخميس الساعة 6 المغرب هيبقى 5 أسئلة لو رد عليهم الخواف مستقبلك في الشغل انتهى. لو عايز العائل يسوق حياتك 95% من يومك، اشترك وفعل الجرس دلوقتي. مستني اشوف كام واحد اكتشف مين سايق دماغه. سلام.